هي ما كتبتش اما قالت لي مش هتلقى حد زيي، واما سبتها من غبائي فعرفت ان الفرق شاسع بين واحده كنت انا عندها كل حاجه وبين واحده كنت انا عندها حاجه واحده من الحاجات. اللي اشترى بتمنك حياته غير اللي واخدك خدوهات. الحب بيبان في المواقف، وقت ما اريف كانت بتعرف تكسر الهم اللي فيه، كانت معايا في كل اوقات الكئيبه، وضحكتها بنت الايه ده هي كانت كفيله تبدل الدمعه اللي فيا لفرح صافي. كنت في مكانة ابوها وامها والبقيه، وكانت كمان في مكان عندي كبيره عاليه، والعمر بيصغر لما كنا بنلتقي، والوقت بيصغر لما كنا بنلتقي. كنا نخرج بالساعات ويعدوا ثانيه، الوقت اصله لما يبقى مع الحبيب برضه يعني حاجه تانية. كنت برضك واد خنيق مضغوط في شغله وعنده مليون الف باب مفتوح مضايقه، وكنت اما اشوفها باللبخ اللي فيا من ضغوطي ومن حياتي بنسعد. كانت بتقدر وببساطه تخلي مودي من حزين لسعيد قوي. راضيه بقللها كان بيكفيها ان عايش في الحياه، ومن الزاويه دي كانت تقول لي ان نازله من بيت النهارده مطمنه انك في ظهري. كنت اما اغيب عنها الليالي كانت بتاخد من رصيد حب في خيالها وتعيش عليه اوقات غيابي، وبرغم كل الحب منها فسبتها. لما جت لي واحده وجرتني بحبالها الغويطه وخلتني اروح على برها، يومها اتغبيت وبدات اعيب في الاولى جدا، زعابيب شيطانه حوالين دماغي، كان الطمع عمال يقول لي التانيه احسن، وابتديت فيلم العيوب وبدات اعيب على الاولى جدا من عيوب كانت زمان موجوده فيها وكنت راضي بيها فعلا. بس لما عزت اسيبها جمعت كل عيوبها تما وطعنتها. التانية غلبتني بشيطانها، جرتني حافل باب مكانها، فابتديت اغرق في موجة بحرها، وظلمت واحدة بالحقيقة بضفرها، بندم لحد اليوم عليها لانها عملتش حاجة غير ان عاوزانا باراضي. بندم عشان كانت بتعمل الف حاجة عشان اكون مبسوط وهادي، وبرغم كل الحلو منها كنت انا اوحش لها. هي كانت قارية الكلام من عيني قبل ما انطقه، خسرت كتير ناس كانوا منها قريبين علشان تكون ويايا وحدي، سابت عيلتها وكل دنيتها الجميلة علشان تكون ويايا وحدي، ضحت كتير بحاجات ما يوصفهاش كلام علشان تفرحني وخلاص، ما كانتش عاوزة من الحياة غير اني ابقى جنبها. ندمان بجد، الندم مش قايله كفرا عن ذنوبي، ولا عاوز ان ارجع، زمن الرجوع مات من قصادها وانا عارف انه ملوهش عودة، لكن بحاول ان اقول سطر في حقيقة واحدة كانت في الحياة حضناني سرا بين عينيها، تدعيلي دايما لما غيب، عاوزاني بيتها وكل حاجة، حطاني اول كل حاجة، وقالت لي مرة ان اقرب من ابوها وامها، واللي يوصل للمكانة العالية دي لازم يعيش ندمان بجد على واحدة ربك حطها لك بين ايديك وبايديك هدتها هد، والنهاية اتزرع جواها عقدة من اللي باعها بدون كلام، واتخانت البنت الوفية، واللي عايش منها ليا كوم ألات.